Voilà, donc on va corriger le TD numéro 2. Math 1, analyse et HEC source. Donc je vais commencer par l'exercice numéro 1, soit f la fonction définie par. Donc, la fonction f de x est égale à exponentielle x moins exponentielle moins x sur l'exponentielle x plus exponentielle moins x. En fait, on vous demande de calculer les limites de cette fonction. Fait le plus l'infini, fait le moins l'infini. Moins l'infini. Voilà. Donc, maintenant, شو عندنا؟ عندنا توا كنا باش نخدموا التي دي نيميرو تي دي 2. Analyse. C'est 2020, c'est bon. Et donc, je vais vous l'exercice numéro. Exercice numéro 1. L'exercice. Donc, j'ai un l'exercice numéro 1. Fonction f de x. X est égal à quoi? Exponentielle du x moins exponentielle moins x sur exponentielle x plus exponentielle moins x. X plus exponentielle moins x. Donc, هذه الفونكسيون نتاع هو لنا شنو طلب منه؟ طلب مني باش نعمل كالكول نتاع ليميت دو سيت فونكسيون في البلوس لانفيني وفي الموا لانفيني. نجربوا ساعه نشوفوا اسكو عندنا فورما ديتيرميني ولا لا. احنا نعملوا كيسكون شيرش à calculer la limite de quoi? De f de x lorsque x tend vers plus l'infini égal. Mais juste à titre de rappel, les limites de exponentielle x exponentielle x pour que les x tend vers b moins l'infini égal à combien? Moins l'infini. Les limites de exponentielle x pour que les x tend vers plus l'infini égal à combien? Étant donné les domaines de définition de exponentielle x, est égal est défini sur quelle fonction? Sur quel intervalle? L'exponentielle. Et même. Oui, monsieur. L'exponentielle x, il est défini sur quel intervalle? Totaire. Voilà, il est défini sur totaire, ça a été. مش كيما الالين مش كيما الالين بوزيتيف. خاطر كي نبدا نحكي على الالين دو اكس دومين ديفينيسيون تاع الالين دو اكس هو تيغال ا 0 اوفير ا بلوس ايتوال معناها 0 اوفير بلوس لانفيني فوالا. دونك لازم نعرف لي بروبريتي نتاع الاكسبونسيال. معناها اذا كان نحب نصور هكا j'essaie de représenter ça graphiquement. Supposons عندي هيك الانترفال هذا من بعد شويه لنا إذا كان جو شيرش ريبريزونتي سا باش نصور الكورب نتاع الاكسبونسيال هيك ابوبري باش نصور فوالا. وقلنا ديفيني من الموا لانفيني هذا موا لانفيني حطيت شي البلوس لانفيني
plus بلوس l'infini. لانفيني معناها هي هيك الكورب هيك تمشي تكروازي لاكس ديزوردوني في الان تمشي هيك هذه ها معناها autrement exponentielle de 0 est égale à 1 و exponentielle de 1 هي E هي 2,7 حسب تقريبا Oui. باهي وديما الاكسبونسيال دو اكس ليفولوسيون تاعها اكبر من اكس فهمنا؟ exponentielle du x أكبر من x. اي معناها لنا ما بين الزيرو والان زدنا 1 هيك ولا؟ لنا زدنا 2,7 وكانت زيرو اكسبونسيال زيرو كانت 1 كي عملنا اكسبونسيال 1 هي 2,7 معناها ريالمون كي نعمل الليميت نتاع اكسبونسيال اكس sur x, elle tend vers quoi? Plus l'infini. sorte de x, moins l'infini خاطر l'exponentielle du x. لا ديما بوزيتيف الاكسبونسيال حاجه كبيره على حاجه صغيره دونك ديما اي اكبر فهمنا توا ديما الاكسبونسيال اكبر من اكس دونك الليميت نتاع الاكسبونسيال اكس نجم نسميها سور اكس على بوسونس الفا ديما الاكسبونسيال يغلب البويسونس en termes d'évolution دونك ونجم كي نوصل الجرافيك هذا اش نعمل؟ إما نجم نقول الليميت في الموان انفيني قداش ترى؟ أعطيني زيرو. صحيح الليميت في الموان انفيني قال زيرو والليميت في البلوس لانفيني هي؟ بلوس لانفيني. بلوس لانفيني صحيح. وكيما عندي دي بروبريتي نتاع الالين عندي دي بروبريتي نتاع الاكسبونسيال. بروبريتي نتاع الاكسبونسيال. باهي أعطيني البروبريتي نتاع الاكسبونسيال هو نفكرك العكس ديما خذ عكس الالين يعني كي يبدا عندي مثال الين أو نعطي جوست وناخذ العكس مثل كي يبدا عندي ln de A fois B شنو تولي ln ln de A plus ln de B صحيح ln de A plus ln de B اسمعني كي يبدا عندي ln de A sur B ln de A moins ln de B. Voilà, ln de A moins ln de B. moins ln de B. B. Ok, là, il y a ln de A à la puissance B. Au puissance qui est à la barre. B ln de A. Ah, égal à B ln de A. ln de A, voilà. Mais إذا كان باش ناخذها منظومة ان تيرم اكسبونسيال تولي في بلاصة السوم البرودوي تولي سوم معناها كي نقول اكسبونسيال دو ا شوف شنو باش نعمل كي نعمل اكسبونسيال دو ا بلس بي اش تولي اكسبونسيال دو ا فوا اكسبونسيال دو بي دو بي كي تولي عندي اكسبونسيال دو ا موان بي est égal à exponentielle de A sur exponentielle de B. العكس صحيح عكس اللي نختار العكس اي فوالا كي تفكر نتاع الالين تقلب معناها هكا اسمعني وكي يبدا عندي exponentielle de moins A est égal à 1 sur exponentielle de A. فهمنا فوالا دونك هذوما كيلكو بروبريتي بوتيتر نجمو نسحقوا لهم في لي فونكسيون هذوما دونك انا عندي لنا بروبريتي خليهم هذوك نتا نرجعوا له المهم توا هكا جو بو هكا فوار كيلكو بروبريتي ترى اعطيني في البلوس لانفيني تمام ما هو هذه باش نحاول نكتب انا عاد نكتب هذه قال لك وات قال ليميت exponentielle x moins exponentielle moins x sur exponentielle x plus exponentielle moins x b égale شو هذه exponentielle x الساعة قداش بلوس لانفيني بلوس لانفيني وهذه exponentielle de moins l'infini هي وين هذه قداش ما زيد موان بلوس لانفيني هي تزيد على موان تولي موان لانفيني قداش موان لانفيني لا عاد زيرو موان لانفيني
اه زيرو واي حلوة. اي سي بون. هي وهذه الموان زيكس في الموان لانفيني والكلها باش تولي زيرو. وهذه بلس بلس لانفيني. لانفيني. بلس وهذه لانفيني. وهذه قداش؟ موان لانفيني. موان لانفيني. زيرو. زيرو. موان لانفيني اي زيرو. اكسبونسيال. معناها باش تعطيني بلس لانفيني سور بلس لانفيني هيك ولا؟ وي. اللي هي ستون شنو تسمى هذيك فورم؟ فورم انديتيرميني. ستون فورم انديتيرميني صحيتك. دونك لنا لازمني نعمل ترانسفورماسيون للفونكسيون تاعي اف. نحاول كيفاش نبدل لها الستركتور نتاعها باش نجم نكالكلها الليميت نتاعها. هيك الفورما هذه ما تنجمش تعطيني حتى ريزولتا. فهمنا؟ وي. ونفس الحكايه لو كان اني فرد مره مثل نجي باش نعمل في الموال انفيني ليميت. فوالا ليميت دو كوا اف دو اكس. جوست نوريك الزوز سي سون دي فورم انترميني. وقت اللي اكس تون فير كوا فير موال انفيني est égal limite de quoi x tend vers moins l'infini est égal à quoi? Est égal à exponentielle x moins exponentielle moins x sur quoi? Sur exponentielle x plus exponentielle moins x. اسمعني تو اني باش نحاول نشوف تو هذه قداش moins l'infini. زيرو. صحيح. وهذه moins l'infini ولا plus l'infini. بلس لانفيني. وزيدها moins. وي. هذه هو بلس لانفيني ولا؟ معناها الفوقاني بكله موان لانفيني. موان لانفيني. وهذه زيرو وهذه موان لانفيني. دونك في الاخر شنو باش تعطينا هذه بلس لانفيني. سامح بلس لانفيني باش تعطينا خاطر ما عنديش موان. دونك باش تعطينا موان لانفيني سور بلس لانفيني اللي هي زاده كيف سي فورم انديتيرميني. فورم انديتيرميني. فورم انديتيرميني معناها في لي دو بورن لنا عندي une forme indéterminée. هات نحاول جو ترانسفورم الفونكسيون هذه فماش ما نلقى حل للمشكله نتاعها. دونك لنا اعطيني عاود من عليا الفونكسيون اف دو اكس ايكال ا كوا اف دو exponentielle de x moins exponentielle moins x. exponentielle de x moins exponentielle moins x sur quoi? Exponentielle de x plus exponentielle moins x. Exponentielle moins x. B égale. اسمعني. نجم نعمل exponentielle x moins. هذه نجم نردها 1 sur exponentielle de x. Oui. Voilà. واللوطانية كيف exponentielle x. Plus 1 sur exponentielle x. Plus 1 sur exponentielle de x. نجم لواحد المقامات ولا نضرب في الاكسبونسيال دو اكس من فوق واللوطه؟ نضرب في الاكسبونسيال فوق واللوطه. باهي. ردوها باهي. اسمعني تولي عندي هذه اكسبونسيال دو اكس au carré. au carré. au carré. moins 1. moins 1. Sur quoi? Exponentielle x au carré plus 1. Sur exponentielle x au carré plus 1. باهي. est égal. نجم نرد هذه اسمعني. اللي كان نحب جو سامبليفي بلوس كو سا. هذه اكسبونسيال اكس مش اكسبونسيال اكس فوا اكسبونسيال اكس اكسبونسيال اكس au carré. Oui. معناها هي تيجال اكسبونسيال اكس بلس اكس. معناها تيجال اكسبونسيال 2 اكس. دونك شنو باش تولي لنا الفونكسيون ترى؟ تيجال اكسبونسيال تدخل البويسونس لداخل 2 اكس moins 1 sur exponentielle 2x plus 1. باهي. شو إما نجم نزيد بلس 1 و موان 1 الفوق. شنو باش تولي؟ باش تولي اكسبونسيال 2x بلس 1 موان 1 موان 1
ما هو زدت هذوما زايدين، هذوما عباره ما هذوما الزوز عباره ما عبارة زدت شيء. عبارة ما زدت شيء. صحيت. ما انا جوست حبيت نقول لك اللي زدت بلس 1 sur quoi? Sur exponentielle 2x plus 1. اسمع كان هذوما نحطهم مع بعضها من توا شو ولي هيك. exponentielle 2x plus 1 sur exponentielle x plus 1 شنو هي؟ قال هاي صحيتك. moins 2 sur quoi? sur exponentielle 2x plus 1. هذوما اللي قعدوا هذوما اللي قعدوا مش moins 2. ما انا وليت عندي الفورما هذه نتاع الفونكسيون تاعي. وي ظهر كي نعمل لها في البلوس لانفيني ما عادش عندي مشكله، خاطر تولي 2 سور بلوس لانفيني اللي هي زيرو. يولي ما زيرو. فوالا. دونك شنو نعمل انا توا ايمان؟ كيكا ما عنديش مشكله توا. دونك انا نجم نعمل كالكول نتاع ليميت. وي ليميت دو كوا؟ de f de x. وقت اللي x tend vers quoi? vers plus l'infini est égal limite نتاع شنو؟ de 1 moins 2 sur exponentielle 2x plus 1. وقت اللي x tend vers plus l'infini. Exponentielle 2x اللي قداش؟ plus l'infini. ما بكله هذا يزيدها plus 1 تقعد plus l'infini. و 2 sur plus l'infini. 0. Donc 1 moins 0 باش تعطينا 1. فوالا تعطينا 1. نفس الحكايه تو باش نخدمها. سي بون ايمان ولا؟ وي نفس الحكايه باش تخدمها ليميت دو كوا. باش نعمل ليميت دو اف دو اكس lorsque x elle tend vers moins l'infini est égal. نعاود بالكريتور نتاعي ليميت دو كوا؟ دو 1 moins 2 نفس في الموان انفيني يعني اكسبونسيال. باش تبدل فونكسيون هي بيدها معناها 2x شنو بلس 1 ولا موان 1 لوطر؟ بلس 1. 2x بلس 1 plus 1. Voilà, x tend vers quoi? moins l'infini. Moins l'infini. chaud est égal à كالعادة هذا moins l'infini. وزيدها بلس 1 تبدلش تقعد moins l'infini و 2 sur moins l'infini باش تعطينا الكل هذا الكل باش تعطينا 0 1 moins 0 باش تعطينا donc égal à 1. C'est égal à 1. Donc là, en conclusion, je vais en conclusion. Et les limites de f de x, pour que les x tend vers plus l'infini, et b est égal à limite de f de x les x tend vers moins l'infini et est égal à 1. Ok? Donc, oui. On arrive à déterminer les deux limites. On a حتى مشكلة. C'est bon? Oui. Mais oui. Montrer que f réalise une objection de R sur R que l'on objection de R sur intervalle que l'on précisera. خاطر هو ريالمون دومين ديفينيسيون تاعي هو يتيكال ار. ما عنديش مشكله لنا في الفونكسيون اف بي. هات نشوف اسكو الفونكسيون تاعي رياليز اون بيجيكسيون. هي شنو نقول التيوريم تاع البيجيكسيون؟ بيجيكسيون اف يلزمها تكون كونتيني. مونوتون ولا؟ فما
le théorème de Et dérivable. Le théorème de la théorème de la bijection. في الكا لنا لازم الاف نتاعي اف سي شنو؟ سي اف اي ب كونتينو اي مونوتون. ايش معناها مونوتون؟ Positif. sur son domaine de définition. هيك ولا؟ Alors, je نقولوا لنا F réalise Une bijection. une bijection. Monsieur monotone معناتها positif. لا monotone هي croissante وإلا croissante ولا décroissante. décroissante. Une bijection de نين من D de F domaine de définition اللي هو فيه bien sûr borne inf borne inf و borne sup. كيما الدومين ديفينيسيون تاعي لنا عندي الموا لانفيني بلس لانفيني دو دومين ديفينيسيون فير الاف نتاع الدومين ديفينيسيون تاعي. واضحه؟ مو قال لك سور انترفال كو لون بريسيزورا. دونك لنا احنا الاف نتاعي لي كونتوني سور سون دومين ديفينيسيون. صحيح ولا؟ وي وي اف نتاعي دونك لنا نجم نقول donc là je me rappelle que F est défini contenu même dérivable et dérivable sur R. Là je me trouve à مونوتون ولا كيفاش نشوفها فونكسيون مونوتون ولا؟ اي كيفاش؟ لازم نعمل ديريفي بريمير معناها. اي ديريفي بريمير. وي اسمعني عاود اعطيني اف دو اكس. شنو قلنا؟ اكسبونسيال اكس. اكس موان اكسبونسيال موان اكس. اكسبونسيال موان اكس. سور اكسبونسيال اكس. سور اكسبونسيال اكس. plus exponentielle moins x. Plus exponentielle moins x. Bon, عملنا لها ترانسفورماسيون احنا ولا؟ مش كتبناها تيجال 1 moins 2 sur quoi? Exponentielle x plus 1. Exponentielle 2x. Allez, 2x plus 1. 2x plus 1. B. Donc, انا باش نعمل ديريفي نتاعي اللي يسهل لي. F' de x égale f' de x égale b. ايمانه وي باش نديريفي ال 1 باش تتنحى ولا؟ هذه باش تنحى. شنو باش تقعد لي؟ عباره عندي 1 sur f و 1 sur f en termes de dérivée مع moins f' sur f au carré. أنا لنا باش يجي لنا شنو باش نعمل؟ باش نجي نحط اللوطاني au carré اللي هي اكسبونسيال 2x بلس 1 وعندي موان لبرا هذه الموان وعندي موان نتاع الفورمول فبعثوا لي بلس وناخذ اكسبونسيال 2x بلس 1 ونعمل لها ديريفي. C'est bon, هكا au moins par mois je dois le plus qui me dérive exponentielle 2x par rapport à x égale à quoi? Je le formule exponentielle 1 sur 2 exponentielle u de x est égal à u prime et prime fois u de x. u de x صحيت شو تولي
كي نديري في 2 x تولي 2 2 وعندي 2 لبرا تولي 4 هيك ولا؟ 4 oui exponentielle 2x sur quoi? sur exponentielle ماذا يقول نحطوه كاري ها؟ وين الدو اللي عندنا لبرا؟ هي ضربناها فوا 2 عاد هبطت 2 منها 2 فوا 2 يعني عندي 2 ولا؟ 2 في البس ما نحيناها 2 خاطر الديريفي نتاعها ما لا نحينا هذه تقعد 2 شنو كفاها؟ فوا انت ما عندكش بلوس باش تنحاها 2 فوا 2 اللي هبطت من الاكسبونسيال تولي 4 ولا؟ اي 4 exponentielle 2x sur exponentielle 2x plus 1 à la puissance au carré اللي هو السين نتاعها كيف نوع لنا؟ بوزيتيف دونك شنو نقولوا لنا؟ f est croissante strictement voilà donc مسيو بربي لاحظت حاجة مسيو احنا ولينا رديناها الفونكسيون 1 moins 2 sur exponentielle 2x plus 1 مسيو في موان لانفيني ولينا موان 1 على خاطر اللوطة مش تبقى لنا 0 plus 1 تبقى 1 moins 2 دونك موان 1 وين لا نطرحها باش نرجع 2x في moins l'infini exponentielle في moins l'infini 0 plus 1 donc 2 sur 1 باش تبقى 2 1 moins 2 moins 1 في الاكسبونسيال هذه فوالا صحيح سامحني هذه موان 1 توا كي نخدم في الديريفي صحيح اني ما نجي با في اتونسيون بي انا في البلوس لانفيني صحيحه وفي الموان لانفيني شنو قلنا؟ هذه 0 moins 1 هذه اكسبونسيال هذه 0 باش تطلع 1 moins 2 باش تطلع moins 1 وي صحيح دونك الليميت في البلوس لانفيني لنا هذه ايكال 1 والليميت في الموان لانفيني ايكال moins 1 سي بون ما نجي با في اتونسيون مش مشكله اي فوالا دونك لنا شنو قلنا لنا strictement croissant donc strictement نجم نقول que f est strictement croissante d'après donc d'où نجم نطبق le théorème d'après le théorème de la bijection de la bijection شنو نقول f شبه réalise une bijection de quoi? De moins l'infini plus l'infini اللي هي الار نتاعي vers شنو؟ vers f moins l'infini ولا اللي احنا طالعين لي بورن نتاعنا vers f de quoi? moins l'infini plus l'infini اللي هما ديجا كالكلت الليميت في المون انفيني صلحتها لي دي تاو اللي قلنا هي تيغالا كوا تيغالا موان 1 هذاك علاش هو في لينونسي شنو قال؟ قال لك سون انترفال كو لون بريسيزورا هاك اون اريف ا بريسيزي l'intérval. ومن بعد تروازيامون قال لي ديتيرميني اف موان 1 اش معناها باش ديتيرميني اف موان 1 نعملوا ديريفي سيكوند لا واه ديريفي سيكوند يعني مو عندي y تيغال اف دو اكس ولا تيغال اف دو اكس اللي هي تيغال كوا تيغال 1 موان ديما نستعمل الفونكسيون ترانسفورمي فوالا sur quoi exponentielle de x plus 1 exponentielle de x plus 1
Ah, donc, على f moins 1. Donc, je dois chercher, en fait, x est égal à f moins 1 de y. Et même, moi, on dit le x en fonction de y. Donc, لازم نexprimer y en fonction de x. C'est-à-dire que تسمى f moins 1. باهي واضحة شنو هي كيفاش نخدموها ولا؟ باهي أعطيني توا الفونكسيون f de x. عاود أعطيني f de x c'est égal à quoi؟ معناتها اللي استعملناها ولا transformer سهل. 1 moins 2 sur quoi? exponentielle de x 2x plus 1 plus 1 هذه égal à y. باهي اسمعني جيب منها هذه منها وجيب لي منها شنو تولي؟ D'accord. 1 moins y. هاي فوالا. فهمت اسهل لي باش ننقص من السيني بتاعي. 1 moins y est égal à quoi? Est égal à 2. Voilà. 2 exponentielle de x plus 1. Exponentielle 2x plus 1. نضرب هذه في هذه وهذه نضربها في الان. تعطيني 1 moins y fois quoi? Fois exponentielle 2x plus 1 est égal à 2. يعني حاجتي بالx en fonction de y. اللي فيها الاكس خليها هذه اللي فيها الاكس خليها ونقسم توا هذه على 1 moins y. شنو تولي عندي؟ نخلي اكسبونسيال 2x ونقسم على 1 moins y. شنو تولي؟ تقعد لي اكسبونسيال 2x plus 1 égal à quoi? Égal à 2 sur 1 moins y. نجيب ال 1 منها. Exponentielle de x égale à 2. Est égal à exponentielle de x est égal à quoi? Est égal à 2 sur 1 moins y moins 1. Sur 1 moins y moins 1. Oui. باهي لو كان تحب انت تزيد توحد المقامات نجم توحد المقامات. لو كان 1 moins y. كيف باش تولي عندي est égal à quoi? تولي عندي 1 moins y وفوق تولي عندي 2 moins 1 plus y. المهم هذه باش تولي 1 moins y على 1 moins y ولا؟ وي. لنا هذه باش تولي 1 moins y على 1 moins y وعندي موان باش تقلب بالسيني. شو تولي؟ تولي عندي 1 plus y sur 1 moins y. عندي اكسبونسيال كي باش نحي الاكسبونسيال كيفاش لازمني نضرب؟ نحب نحي الاكسبونسيال. كي نحب نحي الاكسبونسيال نجم نضرب في الالان منه ايوه نجم نعمل ln de quoi? De exponentielle 2x c'est égal à quoi? C'est égal à ln de 1 plus y sur 1 moins y. هاي ما تنحى قلنا ln تنحي الاكسبونسيال ولا؟ وي. تقعد 2x égal à في الاخر شنو باش تقعد؟ باش تقعد لي فوالا باش تقعد لي x égale cette quantité m'a divisé sur 2. باش تولي n demi donc sur 2 n demi de quoi? ln 1 moins plus y sur 1 moins y. فهمنا؟ نجم تخليها لنا كيما تنجم تدخل n demi لداخل شنو باش تولي؟ تولي ln de 1 plus y sur 1 moins y à la puissance n demi. La puissance تنجم تدخل داخل ولا؟ وي. est égal نجم تولي racine تولي ln de quoi? ln de racine moins n demi 1 plus y sur 1 moins y.
وتنجم انت ln دو a sur b تنجم تحط كل واحده وحدها. اش معناها؟ باش ما تقعدش كوسيون. انت شنو تولي لك في الاخر؟ ln دو a moins ln دو b. صحيتك. دونك نجم نحطها x ln دو égale 1 à plus quoi y. est égal à ln de racine de 1 plus y moins ln de racine de 1 moins y. فهمنا؟ هذه هي en fait الفونكسيون réciproque. Bien sûr. Voilà. مش يلزم نعملوهم الكل معناتها كي انا نوصلها من الاول عادي كي ما نختزلش معناتها كي وصلنا لها من الاول. اي مش مشكله انا لا تنجم تقف لنا انت تنجم تقف لنا ماكش مطالبه باش توصل للاخر. احنا ما عملناش سامبليفيكاسيون كبيره، بس انا حبيت نوريك اللي نجم نزيد نسامبليفيها اكثر. هو طلب منك الفونكسيون انفيرس هكا طلع عطينا الفونكسيون réciproque. باهي دونك بعثي لي شنو عندي ايمان لحظه بركه. دونك هو qu'est-ce qu'il me demande لنا؟ هو me demande de déterminer f moins 1 معناها نكسبريمي ال x en fonction de y. وي وتنجم انت تبعثي لي تولي f moins 1 de x خاطر هي طلعتها f moins 1 de x نجم تجي في بلاصه ال y تحط ال x. شو تولي؟ تولي ln de quoi de racine de 1 moins x. moins ln de racine de 1 moins de plus x لنا 1 moins x. voilà. اللي كانت تحب تطلعها fonction de f moins 1 juste en fonction de x. واضحه؟ voilà. donc هيك طلعنا الفونكسيون réciproque واستعملنا théorème de la bijection. voilà.